السلام عليكم الإخوان، تحياتي لكم ومرحبا بكم في فيديو ديال الكوارتي ديال اليوم الاثنين على الكلير فونتين. ساتيام كورس، دوزيام بروف، ساتيام كورس، الريفيرونس ديال 36 19,000 أورو. لا ديستونس ديالها 2400 تقريبا مع 4:30 التوقيت ديال المغرب. كورد ادروا. الخوت هاد الكلير فونتين معروف علو لاحظوا في الكورسات الاولين، الاولى والثانيه والثالثه والرابعه. يعني الكورسات اللي فيهم فوق 13 عاود 14 15 16 لاحظوها وتلقاو هاد الملاحظه اللي غادي نقولها الاخوان، هي ان التيران هذا كيجيب لاكورد الكبيره، تقريبا بنسبه ديال 80% كيجيو اللي يشوفوا ديال لاكورد الكبيره. قليل في كيتزاد معاهم شي جوج ديال الخيول في لاكورد صغيره او لا واحد. المهم الخوت ندخلوا للتفاصيل ديال الكوارتي ديال اليوم الغد، وغادي نهضروا غادي نحاولوا نحلوا الكورسة من الرقم 1 حتى للرقم 15. بالنسبة لخوت هاد الكاتيجوري هادي، كاين الآن روج عنده 60 كيلو، هما والرقم 2 والرقم 3. يعني عود تما غادي يكون 100%. عود ديال 60 كيلو خصو يجي 100%. 60 كيلو خصها تدخل في الكوارتي اولا في لي 3 بروميي. 60 كيلو كتجي، يعني اللي عنده شي عود في 60 كيلو تقريبا مأكد منه بواحد النسبة ديال 100% عنده عود تما مسوقر، يعني غادي يتخلص في الجيمري. لاحظوها. والمهم انا هاد تنبغي نشاركها معكم. المهم كاين الان والدروا راه عود واحد تما، وغادي نمشيو ليه مباشرة اللي هو الرقم 2. لاس دو غري ركب عليه داميان بوش. هاد العود ولد تيران صحيح، واخا جاري كورسة وحدة في 2021، مي عود ممكن هاد العود غادي يقدر من لي 3 بروميي. يعني هاد 60 كيلو هزيت انا الدوه، يعني اللي تيق في الآ وفي الطروة راه ياخدهم. انا تقت في الدوه. وغادي نمشيو الخوت عند البوا ديال 59 كيلو. البوا ديال 59 كيلو كاين فيها الكات و 5 الكاترونطري تقريبا 2021 باقي ما جراش، مي الخمسة جاري راكب عليه تيو باشيلو. غناخدو الخمسة. حنا غادي تنقربوا للكورسة، غناخدو هاد الخمسة. عاود تا هو عنده 9 سنوات. غادي ناخدوه في البرونوستيك. العود اللي من موراهم الخوت 58 كيلو، غادي ناخدو الرقم 6. 58 كيلو غادي ناخدو رقم 6 سيمبايا. ممكن في لاكورد 3 ممكن مع لومتر ممكن. احنا دابا جبدنا 3 ديال الخيول، 2 5 6. غادي نهبطو غادي نمشيو عند الرقم 7. تنظن عند الرقم 9 روكيت. تا هو عود ريغيلي عنده 6 سنوات. أنطوني كراسيس. هنا عند 57 كيلو، عند 9 وعند 10 وعند 11
غادي ناخدو 2 ديال الخيول الإخوان، ناخدو حتى 10 نكوفريو بيه كلا كفراج. هاد 10 هذا في حالة ما طلعش لنا يطلع 10 العود تقريبا عود إنجليزي. تنخاف منهم هاد الخيول الإنجليزية، ضروري ندخلها في البرونوستيك كما كتشوفوا. دونكاستر في 2018، وينتسور وغودوود، نيو ماركيت، وجاري في فرنسا، جاري في بيين، جاري في توفيل، رملة، بيسا في الفيبر، ويتيام. راكب عليه الشامينو نو بلاسي في مولان، تنظن غيكون راكب عليه جوكر آخر. كان جاري عليه مانديل كنمشى ب20، كنمشى هو الرقم 7، هو الرقم 9 غوكي. حنا خديناهم ب2، ونحسبوا الخوت شحال عندنا من عود باش نهبطو عند واحد العود اللي تا هو ممكن يبان. قلنا 2 و 5 و 6 و 9 و 10، 5 ديال الخيول. وغادي نزيدو الخوت رقم 13 تكساس برايت مون. هاد العود حتى هو لاكورد 14 تكساس برايت مون. عندو لي تيران ديالو، شدو هاد ليدوفيك بواسو تقريبا لي تيران 3 دوزيام لو بلاسي. وغادي نشوفو تا الكورد، لاكورد اللي كضرب، لاكورد هنا كندير 3 في لاكورد 6. كما كتشوفوا الكوردة كتضرب ضربات كوردة 15، كوردة 10، كوردة 6، كوردة 13. غالبا الخوت كما كتشوفوا البوا كيجي مختلف تماما، 59.5، 59، 57، 55. 60 جا 5 6 60. المهم حنا هزينا هاد العود هذا، وغادي نشوفوا حتى الكورسة اللي قبل منا تا هي كندير فيها 12 كنمشي عليه هو يعني 57 كيلو. كانت هاد الكوردة الصغيرة في لا ديستونس ديال 2200 كانت غير 14 عود، وكان مشى في اخر كورسه في قبل منا كان مشى كندار نو بلاسي. وغنشوفو تا ديك نو بلاسي شكون اللي ماشي معاه. 17 بلاص، 17 بلاص تقريبا كان مشى لي معاه 2. الرقم 2 كندار 12 في لاكورد 2 في 59.5. وكان جا لاس دوغري هو الرقم 2، جاردان فلوري ويام سبيريت 2 ممكن هو كان دار. أليكس باديل كان مشى ب25 56 كيلو. تكساس برايت مون كان دار نو بلاسي تقريبا 2. هو هاد مزرق كان دار 12 على النمرة 3 أو 13، تنظن 3. هادي رقم 3، 13 هو هذا تنظن. حيت 59 كيلو كتكون عند نمرة صغيرة، ما تكونش عند نمرة كبيرة. لهذا غادي ناخدو هاد التيسات هذا. المهم الخوت قلنا 2 5 و 6 و 9 و 10 و 13. تكساس برايت مون عنده 52 كيلو. بالنسبة للخوت اللي بغى يسول على كيو 3 7 12 تيبقى خوتي هاد العود هذا. عود اسباني راكب عليه، جاي من سيباستيان مدريد. هاد سيباستيان كلها كاينه في تنظن في اسبانيا. مونت مارسان كاينه في فرنسا. يعني فرنسا تيبقى بين قوسين الخوت هاد العود هذا جاي من سيباستيان، تيبقى بين قوسين. بغيت نزيدو الخوت، ولكن اللي عنده رقم 12 غادي يزيدو. وانا بغيت غير 6 ديال الخيول،
غادي نشوف حتى هاد الكاطورز قدام كما الخوت والدينو ركب عليه ايدي هاردوين. نو بلاسي تروازيام سانكيام كاتريام دوزيام نو بلاسي سيزيام ساتيام. هاد العود هذا الخوت سان كلود كندار فيها الساتيام في السيزيام. هنا كنجري في التيران في لافالور ديال 39.5. مشى عليه ايدي هاردوين ب27 في لاكورد الكوردة اللي كتضربها الخوت كما كتشوفو 8 17 10 13 11 وحتى الزواكا اللي كيضربوها نتوما الزواكا اللي كتشوفو. إلا جا شي عاود جوكر معروف هو اللي غيجي، يا إما لوميتر ويا إما باشيلو يا إما كيو يا إما هاد إيدي هاردوين. اللي عندو هاد الكاطورز الخوت راه غادي يزيدو هاد بيرل دوفاتي. نو بلاسي هاد أي خيول سميتها كتسالي بدوفاتي. هادي خيول راجعة تنظن هاد فاتي غتكون راجعة لستيفان واطيل في لونترينور ديالو ستيفان واطيل. تنظن ستيفان واطيل كلها ديال ستيفان واطيل هاد دوفاتي، ولكن هي حاليا ديال سيباستيان مورينو. ولكن الخيول أكثرية ديال الخيول كتكون تابعة لستيفان واطيل. سيباستيان مورينو تقريبا ديال سيباستيان مورينو. المهم اللي عنده، المهم انا غادي نهضر على هاد 6 ديال الخيول الخوت 2 5 6 9 10 13. هادو هما اللي عندي الخوت، ولا عندكم شي حاجه الخوت راه غادي تزيدوها وديروا لا باز. المهم انا عندي غير هاد 6 ديال الخيول. هزيت عاود ديال 60 كيلو، هزيت عاود ديال 59 كيلو، ديال 58 كيلو، هزيت جوج ديال 57 كيلو، هزيت عاود ديال 52 كيلو. ممكن يجي داك الدوز، ممكن يجي داك الكاطورز، تيبقاو بين قوسين دوك الخيول. هادو هما الخيول اللي عندي، وهادشي اللي عندي الخوت. تحياتي لكم ومع السلامه.